السلام عليكم حبايبي، صف الرابع. عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ النهارده هحل معاكم الاسئله على الدرس الاول. احنا قلنا الدرس الاول بيتكلم على الخريطه وعناصر الخريطه. خلينا نحل مع بعض الاسئله وان شاء الله باذن الله تكون سهله. اول سؤال عندي بيقول لي اكمل العبارات الاتيه بما يناسبها من كلمات. اول حاجه عندي هنا بيقول لك رسم توضيحي لسطح الارض او جزء منه. ايه يا ترى هو؟ طبعا الخريطه. احنا هنا هعلمكم على السؤال اللي احنا بنحله، الخريطه. طيب تاني حاجه، تستخدم في تحديد الاتجاهات الأصلية والفرعية وردة البوصلة. عنصر الخريطة المناسب لمعرفة المسافة بين منزلك ومدرستك. مين يا ترى؟ مين العنصر ده؟ مقياس الرسم. رقم 4، لقطة لجزء من سطح الأرض بواسطة الطائرات. الصور الجوية. ليه؟ علشان هي اللي يعني بنلتقطها بواسطة الطائرات. رقم 5 عندي بيقول لي ايه؟ الصورة التي يتم التقاطها باستخدام الأقمار الصناعية، وهي الأقمار الصناعية اللي هي الصور الفضائية. طيب رقم 2 عندي اللي هو السؤال التاني بيقول لي ايه؟ اكتب كلمة صواب أمام العبارة الصحيحة وكلمة خطأ أمام العبارة الغير صحيحة. أول حاجة هنا بيقول لي رقم 1، يمكن معرفة موقع مدينة القاهرة على الخريطة باستخدام مقياس الرسم. صح. يستخدم مقياس الرسم في تحديد الاتجاهات على الخريطة. خطأ. لأن إيه اللي احنا بنستخدمه هنا؟ وردة البوصلة. يستفيد قبطان السفينة. رقم 3، أنا هنا اللي أنا حليته عامل لكم عليه صح. رقم 3، يستفيد قبطان السفينة من الخريطة في تحديد موقعه بالبحر. طبعا صح. تستخدم الأقمار الصناعية في التقاط الصور الجوية لسطح الأرض. الأقمار الصناعية والصور الجوية طبعا خطأ، لأن الصور الجوية اللي بيستخدمها بتلتقط الإيه؟ بواسطة الطائرات. طيب رقم 5، الصور الفضائية من الأدوات التي تستخدم في تحديد الموقع. صح. طيب هنا عندي رقم 3، اختر الإجابة الصحيحة مما بين القوسين. إذا أردت تحديد موقعك بدقة فإنك تحتاج لاستخدام إيه؟ خريطة ولا صورة جوية ولا صورة فضائية ولا صورة فوتوغرافية؟ خريطة. لمعرفة مدلول الألوان والرموز على الخريطة بننظر إلى إيه؟ مفتاح الخريطة. لو أنك من سكان القاهرة وتريد السفر إلى أسيوط فإنك تتجه إلى القاهرة. أنا عايزة أرسم لكم كده إيه؟ القاهرة هنا عند نهر النيل، هنا كده كده كده. بعدين نزلنا هنا القاهرة، دي القاهرة تمام. هنا الأقصر أو أسيوط أيا كان، هي تحت يعني. طب أنا هنا كده فين؟ كده في الشمال. يبقى أنا لو أنا في القاهرة وعايزة أنزل تحت، هنزل فين؟ ناحية الإيه؟ الجنوب. هنزل ناحية الجنوب. يبقى المفروض الإجابة بتاعتي هتكون إيه؟ الجنوب. عندي هنا رقم 4، أي من العناصر التالية يستخدم عند رسم البحر الأحمر في ورقة صغيرة؟ مقياس الرسم. إذا أردت حساب المسافة بين البحر المتوسط والحدود الجنوبية لمصر، عايزين نحسب المسافة، هنستخدم الإيه؟ مقياس الرسم. طيب هنا بيقول لي السؤال رقم 4. رقم 1 بيقول لي هنا إيه؟ فسر الخريطة. فسر اللي هو بما تفسر يعني. الخريطة مهمة للتلميذ. ليه؟ لأنه بيستخدمها في إيه يا ولاد؟ بيستخدمها في المذاكرة وفي تحديد الأماكن التي يريد الذهاب إليها. يبقى بيستخدمها في حاجتين: 1 المذاكرة، 2 تحديد الأماكن التي يريد الذهاب إليها. طيب هنا بيقول لي حدد سبب واحد، حاجة واحدة بس. عايز إيه السبب لكتابة عنوان الخريطة؟ لمعرفة الموضوع الذي تتناوله الخريطة. طيب إيه العلاقة ما بين الطائرة ورسم الخرائط؟ هنقول لأن الطائرة بنستخدمها في التقاط الصور الجوية اللي بتدينا صور أكثر دقة ووضوحا، فبتساعدني على رسم الخريطة. أنا كده حلينا صفحة 18. طيب اللي الصفحة اللي بعدها بيقول لي إيه؟ تدريبات سلاح التلميذ. خلينا نحل مع بعض كده. أول حاجة عندي هنا بيقول إيه؟ عنصر في الخريطة، يعني مش الخريطة، هو عايز عنصر فيها يوضح الموضوع الذي تتناوله الخريطة. إيه يا ترى؟ عنوان الخريطة. عند رسم البحر المتوسط داخل ورقة فيجب استخدام أحد عناصر الخريطة وهو مقياس الرسم. يستخدم الجيش الخريطة في تحديد المواقع الحربية. تلتقط الصور الفضائية بواسطة الأقمار الصناعية. رقم 5، الاتجاه الأصلي غير الموجود على وردة البوصلة. خلينا نكبر وردة البوصلة ونشوف.
ادي وردة البوصلة قدامنا اهو. فهنا بيقول لي موجود هنا الايه، ادي وردة البوصلة قدامنا. عندي هنا 3 اتجاهات اصلية، ناقصني واحد. المفروض انا عندي هنا الشرق وعندي الغرب وعندي الجنوب، يبقى ناقصني الايه، شمال. برافو عليك، يبقى ناقصني الشمال. طيب اهو انا كتبت لكم الشمال اهو. يبقى احنا كده عندنا الشمال وتحت الجنوب وهنا الشرق وهنا الغرب. السؤال التاني اللي هو اكتب صواب امام العبارة الصحيحة وكلمة خطأ امام العبارة الخطأ. مفتاح الخريطة يوضح مدلول الرموز والالوان والاشكال الموجودة على الخريطة، صح ولا غلط؟ طبعا صح. تستخدم شبكة خطوط الطول ودوائر العرض في تحديد المواقع، صح. يمكن أن تستخدم مقياس الرسم لحساب المسافة بين البحر الأحمر والحدود الغربية، صح. الصورتان الجوية والفضائية متماثلتان، خطأ. مش متماثلتين خالص، دي أكثر وضوحا ودي بتجيب مناطق أكبر وأوسع. الصور الجوية تغطي مساحات أكبر من الصور الفضائية، لا خطأ. الصور الفضائية هي اللي بتغطي مساحة أكبر، لكن الصور الجوية هي اللي بتديني مساحة أوضح. يمكن تحديد موقع مدينة الإسكندرية على الخريطة بواسطة مقياس الرسم، صح. يستخدم السائح على الخريطة للوصول إلى المواقع السياحية والأثرية، طبعا. يمكن استخدام الخريطة أثناء المذاكرة، لا هو ده اللي احنا بنعمله أصلا. أنا في هنا سؤال اللي هو رقم 6 اللي هو هنا في الصح وغلط. انا قلت لكم دلوقتي يمكن تحديد موقع مدينة الاسكندرية على الخريطة بواسطة مقياس الرسم، لا طبعا غلط. ليه؟ لان مقياس الرسم هو النسبة ما بين المسافة على الخريطة وما يقابلها على الطبيعة. فمقياس الرسم بيستخدم في تحديد النسبة، المسافة، في تحديد المسافة وليس تحديد الموقع. طيب احنا هنا في رقم 3 بيقول لي ايه؟ اختر الإجابة الصحيحة. عنصر يساعدنا في فهم موضوع الخريطة. التي تتناوله الخريطة، المفتاح ولا المقياس ولا العنوان ولا الوردة؟ طبعا العنوان هو اللي بيوضح لي ايه الموضوع اللي بتتكلم عنه الخريطة. رقم 2 تساعد وردة البوصلة في معرفة مدلول الألوان ولا الاتجاهات ولا مدلول الرموز ولا مدلول الألوان والاتجاهات ولا المسافات ولا مدلول الرموز؟ طبعا احنا عارفين كلنا اللي هي طبعا وردة البوصلة يبقى ايه، شمال جنوب شرق غرب، دي ايه، اتجاهات أصلية واتجاهات فرعية. رقم 3 أي من الأشكال التالية يعبر عن مقياس الرسم؟ خطأ، دي الكرة أرضية. ده ايه، مفتاح الخريطة. دي وردة البوصلة، يبقى فين الإجابة؟ أدي مقياس الرسم. رقم 4 الشخص الذي يستخدم الخرائط في تحديد الملكية الزراعية، مين يا ترى؟ مين اللي عنده أرض زراعية؟ الفلاح. يتم التقاط الصور الجوية بواسطة جوية تبقى طائرات. إذا أردنا التقاط صورة لجزء من سطح الأرض توضح مساحة كبيرة نختار الصور لسطح الأرض توضح مساحة كبيرة، هنستخدم الإيه؟ الفضائية. طيب هنا الصفحة اللي بعدها، ما المقصود بالخريطة وما المقصود بمفتاح الخريطة ومقياس الرسم؟ تاني وبالراحة ومع بعض. أول حاجة عندنا الخريطة، إيه هي الخريطة؟ هي رسم توضيحي لسطح الأرض أو جزء منه باستخدام مقياس الرسم مجموعة من الرموز والألوان. طب إيه هو مفتاح الخريطة يا ترى؟ مين عارف؟ مفتاح الخريطة هو مدلول الرموز والألوان اللي إيه الموجودة فين؟ التي توجد على الخريطة. طيب مقياس الرسم، ايه هو مقياس الرسم؟ هو النسبة بين المسافة على الخريطة وما يقابلها في الطبيعة. طيب انا عندي هنا السؤال رقم 5 بيقول لي قدامك خريطة صماء. يعني ايه خريطة صماء؟ خريطة صماء يا ولاد يعني خريطة فاضية. فهنا بيقول لي هنا يشير رقم 1 الى ايه؟ هو فين رقم 1 ده؟ رقم 1 الى مقياس الرسم. طيب رقم 2 بيقول لي صحح، صوب يعني صحح لي. بيقول لك هو رقم 2 هنا، ده رقم 2 فين؟ رقم 2 ادي رقم 2 ده عنوان الخريطة؟ لا طبعا، امال ده ايه؟ ده مفتاح الخريطة. بيقول لي هنا حدد العناصر المفقودة. اول حاجة عندك اللي ناقصك هنا مين؟ وردة البوصلة. ناقصك العنوان، صح كده؟ طيب اشرح أهمية استخدام الخريطة للجيش، بيستخدمها في تحديد المواقع الحربية. يبقى عندي رقم 6 بيقول لي صوب ما تحته خط. النسبة ما بين المسافة على الخريطة وما يقابلها في الطبيعة، طبعا عندنا هيكون ايه؟ ايه النسبة؟ مسافة
مقياس الرسم، يبقى دي خطأ، يبقى احنا عايزين نكتب مقياس الرسم. الصور الجوية يتم التقاطها بواسطة الغواصات الجوية، يبقى أكيد طائرات، دي خطأ، هنكتب الطائرات. الشكل المقابل اللي هو ده يشير إلى أحد عناصر الخريطة، هو ده مفتاح الخريطة؟ لا طبعا، دي وردة الإيه؟ البوصلة. طيب الشخص الذي يستخدم الخريطة في تحديد المواقع في البحر، الفلاح؟ لا طبعا، القبطان. طيب رقم 7 عندي بيقول لي إيه؟ بما تفسر. 1. ضرورة وجود مفتاح ووردة البوصلة لكل خريطة. طيب هنا ده سؤالين في سؤال. أول حاجة هو بيقولك المفتاح موجود في الخريطة ليه؟ ليساعدنا على قراءة وفهم الخريطة، صح كده؟ طيب وردة البوصلة موجودة ليه؟ عشان تساعدني في معرفة الاتجاهات الأصلية والاتجاهات الفرعية، وبتساعدني كمان في تحديد الأماكن. طب أهمية الخريطة في حياتنا عامة، رقم 2 قلنا مهمة ل5 حاجات. أول حاجة منهم التلميذ وبتساعده في المذاكرة. رقم 2 السائح وبتساعده في الوصول للأماكن الأثرية. وبعدين رقم 3 الجيش في تحديد المواقع الحربية. وبعدين القبطان والطيار في تحديد المواقع. الفلاح رقم 5 في تحديد ملكية الأرض الزراعية. طب السؤال رقم 3 أهمية الخريطة للفلاح، بتساعده في تحديد ملكية الأرض الزراعية. رقم 4 عندي يفضل استخدام الصور الفضائية عن الصور الجوية، لأن الصور الفضائية بتديني مساحة إيه؟ تغطي مساحة أكبر وأوسع من الصور الجوية. السؤال الثامن بيقول لي هنا ماذا يحدث إذا رسمت الخريطة بدون مقياس الرسم؟ هو أنا هقدر أعمل خريطة من غير مقياس رسم؟ إيه اللي هيحصل؟ طبعا مش هقدر أحدد النسبة على الخريطة وما يقابلها في الطبيعة، هتبقى النسب كلها عندي خطأ. طيب هنا بيقول لي حدد المختلف، احنا هنا في رقم 2 حدد المختلف في المجموعة التالية مع ذكر السبب. وردة البوصلة، عنوان البوصلة، مقياس الرسم، وعندي الصور الجوية. طبعا ده المختلف. ليه مختلف؟ لأن كل دول من عناصر الخريطة، لكن ده اللي مختلف. قارن ما بين مفتاح الخريطة ووردة البوصلة من حيث الأهمية. مفتاح الخريطة بيساعدني على قراءة وفهم الخريطة، تمام. ليه؟ لأن هو بيوضح مدلول الرموز والألوان اللي موجودة في الخريطة. طيب وردة البوصلة بتساعدني في ايه؟ وردة البوصلة بتساعدني في تحديد الاتجاهات الأصلية والاتجاهات الفرعية. طيب هنا ما النتائج المترتبة على وجود عنوان لكل خريطة؟ معرفة الموضوع الذي تتناوله الخريطة. هنا حدد أوجه التشابه والاختلاف ما بين الصور الجوية والصور الفضائية. التشابه إن هنا دي صور وهنا دي صور. طيب إيه الاختلاف؟ دي تلتقط بواسطة الطائرة ودي تلتقط بواسطة الأقمار الصناعية. إيه كمان الاختلاف؟ دي تدي صور أوضح، دي تدي صور أكبر. ما العلاقة ما بين الصور الفضائية والخريطة؟ العلاقة ما بينهم إن الصور الفضائية بتدي مساحة أوسع وأكبر، بتساعدني إن أنا أرسم خريطة أكبر. إحنا كده حلينا كل الأسئلة اللي موجودة على الدرس الأول. لو في حد عنده أي سؤال أو مش فاهم أي حاجة يكتبها لي وأنا إن شاء الله هجاوب عليها. سلام عليكم.